اطلق لها السيف. IraqRap.net. لا خوف ولا وجل. Gemini 2 2009. اطلق لها السيف وليشهد لها زحل. الله يرحمك سيدي. ذات أسفا على غدر الزمان لطالما رقصت على جثة الأسود كلاب، لا تحسبن برقصها تعلو على أسيادها، بل أسد أسد والكلاب كلاب. تبقى الأسود مخيفة مخيفة في أسرها، حتى وأنا أبحث عليها تبقى كلاب. سيف العرب الله يرحمك عاد شعبك كان يوم جيشك كان دولة وعلم بذرة عينك عفوك. أبو عدي الشهيد من بعدك ما يجي بطل، الناس تريد تعرف رئيسك بس ضايع الأمل. عراقيين إيد بيد والغريب مسالم، بس والله من بعدك ما نعرف ايش صار بالعالم. يا مو ياما عراقيين تلقيهم كله بالدول، اكثر عراقيين ماتوا لو بيهم مرض السن. عينك بحر وتنضرب وجه ينبع ما يطول يعذر عينك سيدي وظلم الليل اسود شي اسمه سحر. اطلق لها السيف. يا ما وقفوا على مشنقة بس مو مثل صدام، الله يرحمك يا بطل اللي ما خاف الاعدام. رياجيل صدام يختلفون عن هذا الوقت، هسه الرئيس يحشش كلها صيحاني كيف نفس الشغلة. هسه بالعراق قانون الشارع ماكو، كنتوا بخير وامان. هسه حتى الاغنياء باقوا وريت اسال احد رئيسكم وسويلكم حل، كلها نهب وسلب والشعب نصه مراسل. طبعا اطلق لها السيف. لا خوف ولا وجل. أطلق لها السيف وليشهد لها زحل. أطلق لها السيف قد جاش العدو لها. عينك بحر وتنضرب وجه ينبع ما يطول يعذر عينك سيدي وظلم الليل اسود شي اسمه سحر. كما تشاء ففي أعرابها الأمل. دع الصواعق تدوي.